السلام عليكم، معكم عبد الصمد في دورة لونغاج سي. إذا كما درنا في الحصة الفائتة يعني كيفاش نديرو الانستالاسيون ديال كوديك ديف كوديك بلوكس اي ديف سي بليس بليس. دونك هاد التيتوريال غيكون مقدمة على علاش غنقراو هاد اللونغاج سي وبعد الهيستوريك وكيفاش كيولي كتكون لا كومبيلاسيون ديال ان بروغرام في لونغاج سي وبعد مقارنة مع الالغوريثم. يلا تابعونا. اذا كما قلنا لونغاج سي لانتروديكسيون ديالو هو واحد لونغاج دو باز دو نيفو. il permet la manipulation de données que manipulent les ordinateurs. يعني بالبيت الاوكتي والادريس هو évolue comme Pascal, Fortran, Ada contre les langages Ada. Donc il est suffisamment général pour permettre de développer des applications type scientifique. Donc les types des applications sont scientifiques ou là de gestion de base, c'est l'accès aux bases de données. يعني Word et Excel. Donc à partir de C ou C++, كنا نديرو هاد لي systèmes ou les applications scientifiques ou là de gestion de base. إذا هو الأول اللي كيدير إذا هو سي ان لونغاج دو بروغراماسيون موديلير. تري بيان. ندوزو لانتروديكسيون يعني هو سي ان لونغاج دو ستركتوري بحال فورترون، باسكال، بيرل، تي سي ال. وعندنا بعض اللونغاجات اللي هما ستركتوري اي موديلي دونك بحال ادا موديلا ولي فونكسيونيل بحال ليسب البرولوج لي لوجيك. واللي مهم عندنا هو ان خصنا نتعلمو لونغاج سي من اجل باش نتعلمو سي بليس بليس ولا جافا ولا في دوت نيت ولا سي شارب، لان هما هو لو بير ديالهم. دونك عنده لا سانتاكس ديالهم. دونك فرصه باش نتعلمو السي من اجل باش ندوزو لواحد من هاد لي لونغاج اللي مطلوبين في سوق الشغل. تري بيان. ليستوريك دو لونغاج يعني في 1972 هاد دينيس ريشي كان تيمبسون بيلابس ديفلوباوه بالنسبه لليونيكس. لا بوبيلير 1988 و نورماليزي بار لونسي يعني امريكان ناسيونال ستاندارد انستيتي اونتر 1980 و 1989. دونك يوم في 1990 normalisé au niveau international. Donc les Américains موالين لي لونغاج ولا كنعرفو حنا دابخي هاد لي زاميريكان ومن بعد 1990. تري بيان. دونك لي بوين فور ديال اللونغاج سي هو بوليفالون يعني يمكننا نخدمو في جميع لي سيستيم ديال الاكسبلوطاسيون سوا لينكس ولا ماك ولا ويندوز. لونغاج ستركتوري ايفولي دونك هو ستركتوري ومطور مزيان بخي دو ماشين رابيد يعني ليكزيكيسيون ديالو رابيد انديبوندون دو لا ماشين يعني بعيد على لا ماشين. دونك اكزيكيسيون ديالو كتكون في النيفو يعني رابيد بروبابيليتي اكستونسيبل يعني عنده بزاف ديال البروبابيليتيك اللي هنا غنقراهم ان شاء الله. وهو كما قلنا لو بير ديال سي بليس بليس و جافا بي اش بي او نيفو دو سانتاكسيل. دونك هو سابقهم. تري بيان. وعندنا يعني بعد لي بوين فيبل هما هادو يعني ديكولوتيز دو بيبليوتيك اكسترن يعني عنده بيبليوتيك اكسترن يعني وعاد ديفيس يعني الا ما درتيش لي بيبليوتيك يعني شحال فونكسيون ما يعرفهاش. هذا هو الديفو ديالو. بروغرام ديفيسيل aussi difficile à maintenir si les commentaires sont insuffisants. Très bien. D'abord on passe la compilation ديال langage C. كنبداو بالفيشي C اللي هو programme ديالنا كيتكومبيلا après l'exécution du compilateur C كيولي كود اسامبلور. بعد كيولي كود اوبجي اللي هو عباره عن 0 و 1 يعني بينير سيستم بينير. من بعد يولي كود اكزيكوتابل اللي كيبان لينا لو ريزولتا ستادير لو ريزولتا غيكون دونك ليكستونسيون ديال ديما بوان سي باش يولي اكزيكوتابل باغ ان لونغاج كومبيلاتور اي ابري سيستيم بينير دونك يولي كود اكزيكوتابل. تري بيان. دونك هنا البروغرام لو كور ديال لونغاج سي يعني شاك بروغرام عنده ميم
ميم كور. دونك بحال دابا كنبدا بيبليوتيك، كاين بارتي دو بيبليوتيك و في لا فونكسيون مين. لا فونكسيون مين تما كتكون كما كيكون لو بروجي ديالنا، ديكلاراسيون، لي فونكسيون، لي بروسيدير، لي بوكل، تو لي زانسيكسيون لي معروفين اللي غنحاولو نخدمو بهم لي بروغرام ديالنا. تري بيان. دابا هنايا لا كومباريزون اونتر يعني لونغاج، يعني كما قلنا لو كور ديال لونغاج سي هو هذا. دونك انكلود ستوديو بوان ا سيستم بيبليوتيك كتعرف اكريغ ايليغ في الالغوريثم. دونك حنا غيكونوا عندنا في لونغاج سي هما برانش اي سكانف. اوكي هنا كتكون ديفيني لي كونستون، نقدروا نديفيني ان كونستون هنا في بلاصه لونطيت ديال البروغرام. La classe main et la classe principale. هنا غيكون programme principal. Donc déclaration de fonction de variable, les boucles, les suites d'instructions يعني على حساب البروغرام ديالنا. و chaque instruction هنايا se termine par يعني point virgule. هنايا نشوفوا كيفاش الالغوريثم يعني كيكون لونغاج سي. دونك عندنا ديما الالغوريثم دي بي، هنا كتدير ديكلاراسيون دي فاريابل، من بعد كنديرو دي بي و اكري. هنا كيكونو لي زانستركسيون باش نردو هذا يعني لونغاج سي. كتجي كنديرو الغوريثم عوض لي بيبليوتيك. بيان سيغ ما غيكونش عندنا حتى نكتبو اسيغ لي فوي يعني ما يمكنش لنا نديرو لي بيبليوتيك حيت الالغوريثم راه يعني بحال كنقولو لونغاج ايما، يعني الا كان هذا ماشين هذا ايما خصو يقرا الانسان. تري بيان. دونك الغوريثم كنديرو دي بي هي هاد هنا كتكون فونكسيون بحال فونكسيون برينسيبال c'est-à-dire l'entrée du programme. دونك الدي دو بروغرام ولا كولاد هي دي بي، وهنا كيكونوا لي زانستركسيون بحال دابا هادي اكريغ هي برينت او بونجور سي تورمين باغ يعني فيرغيل او روتور زيرو. ممكن ديرها ولا تحيدها كيقبلها صافي ولا فان دو بروغرام. دونك ابخي ليكزيكسيون غيافيشي لنا بونجور. حنا هنا في الالغوريثم نعرفوا بلي هنا كيعطينا بونجور. تري بيان. الى هنا كان معكم عبد الصمد. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش وما تبخلوش علينا باللايكات، ولا ما كنتوش ابونيين ابوناو معنا. الى فرصه جايه ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق في الدراسه ديالكم جميعا. مع السلامه.